ما تسيبوش بعض ابدا. والنبي يا جدعان، والنبي محدش هيراعيهم غيرك، ومحدش هياخد بالهم غيرك. انت بس اللي هتراعيهم. قوم يا يوسف، قوم بطل النمر اللي بتعمل علينا دي. انت كويس وزي الفل، قوم يلا. صح، انتوا عاملين تترغوا بدل ما تاخدوني على المستشفى. يمكن انا اللي اخلي بالي منهم واجيبه. ايوه انت اللي تخلي بالك منهم. ايوه طب وابسط امي وعوض اعوض نادين. ايوه انت صح. يا الله يوسف، بطل دلع. مش حته الطبقه يعني اللي هتعمل فيك كده. هنيجي معاك يا باشا، بس تصبحك انا ودي بنقعد مع بعض دقيقتين مش هنطول. دي اخر مرة هنقعد فيها احنا التلاتة مع بعض بعد اذني ساعتها. احنا طول عمرنا عايشين مع بعض، فرحنا وحزننا، كسبنا وخسرنا، فتحنا صدرنا على الدنيا، عمرنا ما خفنا من حاجة عشان احنا مع بعض. بس دلوقتي يا ديبو
الحسبة اختلفت. قصدك ايه؟ قصدي انت فاهمه كويس. طول عمرك بتفهم من غير ما اتكلم، من غير ما افتح بقى بكلمة واحدة. انا فاهمك يا ميمي، وعارف انت عايز تقول ايه، بس مش هينفع يا صاحبي. انا اللي هشيلها. مفيش حاجة اسمها مش هينفع، ده مش وقت اصله يا جدع. الشيلة تقيلة، انت وراكم لحم، امك، اخواتك البنات، مراتك اللي لسه ما شافتش الدنيا معاك، انت عندك عيل جاي، عيل برضه لسه ما شافش الدنيا. ارضيك يا ميمي، ارضيك ابنك يجي الدنيا وهو ملوش اب، اتولد يتيم وابوه عايش، ابوه اللي حلم بيه كتير، اتمنى اتولد بين ايديه. يرضيك يا ميمي. لا يا صاحبي، متحرمش ابنك منك. ابني مش هيعيش يتيم، انت تخلي بالك منه، هتخليه يطلع راجل زينا. بس أمان عليك يا أخي، سميه يوسف، لازم يفضل عايش حوالينا وسطينا. أنت اللي هتسميه، وأنت اللي هتعمل له أسبوع عشان يطلع زي أبوه، راجل. اسمع الكلام وريحني، وريح يوسف في تربته. يوسف كده يبقى مرتاح، خليه يحس إنه مات عشان كلنا نعيش. Thank you.